تصور معايا جالس في امان الله حتى كيبدا الجليج تحت رجليك بالتفرقع. شنو السبب؟ السبب هو التمدد الحراري. منين الجليج ما كيكونش عنده واحد المساحه كافيه باش يتحرك، حيت ما كاينش جوان ديال التمدد تاع الديلاتاسيون بيناتهم، كيبدا الجليج كيتزاحم على بعضياتو حتى كينفجر. وزيد عليه الا ما لاصقش مزيان، ما تركبش مزيان، ولا السيرفاس السطح اللي تحتو ماشي مستويه، ولا عندنا ديزانفلتراسيون واحد التسرب ديال المياه، ولا الخدمه كانت مزروبه، الجليج كيبدا يتشقق كيتقوس حتى كينفجر. هادشي في الداخل. في الخارج بطبيعه الحال المشكل كيكون كبر، حيت عندنا الشمس، الشتاء، الثلج، كاع هادشي كيدفع المواد باش تمدد وتقلص ولا تنكمش، وحتى كتجي الضربه الاولى، داك الدومينو الاول اللي يقدر يبدا لك واحد السلسله ديال المشاكل. الرطوبه اللي كتدخل تحت الجليج اللي ما تسدش مزيان تقدر تولي بخار، وهي اللي كتدفع من التحت. الجماليه زوينه، ولكن كما كتعرفوا في الهندسه المدنيه خاص الامور دار بالتمع للميد، الجوانات ديال التمدد تصايب الارضيه تكون مزيانه الى اخره. واش عمركم وقع لكم هذا المشكل؟